J'espère que vous allez bien. اليوم جيتكم بمشترياتي تاع Sephora. البنات اللي راهم معايا في الصفحة المهتمات bien sûr احسن منتوجات مكياج اللي جربتهم jusqu'à maintenant، تبعوا معايا للاخير. الحاجة الاولى هذه la poudre libre et fixation، بزاف بزاف مليحة البنات، fixer le maquillage تاع Huda Beauty. والناس اللي عندها la peau تاعها خمريه، ما سمراء ما بيضاء، هذه هي اللي توالمكم، Banana Bread، désolée على النطق. وراح تكون هكذا الباطه البنات، voilà هذه هي تندار تحت العين. ما ننساوش هاد la houppette تاع la poudre bien sûr، اللي spécialement تندار la poudre، تندار تحت العين. La poudre غادي تندار هنا وتندار في هاد المنطقة في الفك. ما ننساوش bien sûr le blush تاع le terracotta تاع Guerlain، اللي يمدلك vraiment éclat، bonne mine، ويرجعك واحد la mine، يرجعك واحد ال visage منها bronzé ومنها واحد الحاجة. دوك نوريلك la couleur باش تفهمي madame. Voilà حبيبتي، شوفي الزين الغالية دلالي، وال numéro تاعو ها هو البنات 04 foncé rosé. اما ال pinceau اللي خديته معاه يقدر يستعمل مع ال liquide ولا مع الكريم ولا مع ال powder. مع انا عندي un petit visage، ديت هذا تاع Sephora numéro 04. Et comme je suis cliente fidèle عندهم، مدوا لي هاد les testeurs تاع ديور وتاع تيراكوتا، نجربهم نعاود.